نقدم نداء للشباب الجزائري، لشبابنا اللي راهم مستثمرين او اللي راهم يقوموا بتدوير او بجمع النفايات، يروحوا لهذا النوع من الاستثمار، هي ميدان الاستثمار في تدوير النفايات، حاجة ما نوليوش نرميوها، كل شيء نقوموا بالتدوير.